اخوان، الله يجازيكم بخير، اللي دخل عندنا لهذا ال live هذايا ما عليه الا يعني شاركنا الراي ديالو. كل واحد يوجه شي رساله، يوجه رسالة للحموشي، يوجه رسالة للملك محمد السادس الله يشافيه، حيت حنايا ما عندنا الا الملك، هو الملك ديال هاد البلاد، هو الملك ديال هاد الشعب. اما ما باقي الاخوة حنا ولينا كنشوفوا مجرمين قتاله. واش دابا بحال هذا كتشوفوا ليه هاز حجره وكيخبط فيه خوه مغربي وكيهضر معاه بالدارجه، كيقول ليه الله يرحم والدين، انا راه مغربي بحالك بحالي، الله يرحم والديك انا راه ما ديرش شي حاجة خايبه، الله يرحم والديك انا راه ضاقت بيا في هذه البلاد، راه ما لقيت لا علاج لا مستشفيات لا قرايه لا عمل، ما لقيت حتى شي حاجه، رانا كنتهان في هذه البلاد، الله يرحم والديك الشرطي الامن خليني غير نمشي، انا باغي نموت في البحر. وكتشوفوا كيفاش كيعاملوا هذا الشرطي هذا. واش دابا هذا امن؟ واش دابا هذا غادي كتسنى منو يحميك؟ دابا هذا راه قتال. شاركونا الراي ديالكم، عبروا على الراي ديالكم، خلوا رسائل في هذا البث. حنا بغينا يعني هذا المجرم وحتى ذاك المجرم اللي كيتفرج فيه، بغيناهم هادو يكونوا عبره، بغيناهم هادو يتعتقلوا، بغيناهم هادو تحيد لهم الكسوة ودوزوا على شاشات التلفازه باش يشوفهم الشعب المغربي، باش يشفيو الغليل ديالهم. اما هادو راه كنت سابحكم حكم، هادو راه ما خاصهمش غير السجن، هذا راه خاصهم الاعدام. هاد المجرمين اللي كيضربوا في هذاك خوهم مغربي كيضرب معاهم بالدارجة وكيطلب فيهم، وكتشوفوا شنو كيديروا ليه، كيهز الحجرة وكيخبطوا المرة الاولى والمرة الثانية والمرة الثالثة، والاخر كيستغيث به، وفي الاخر كتشوفوا شدوا بدا كيمغط معاه بالعصا. دابا هذا امن؟ دابا هذا يحميك؟ هذا راه مجرم، هذا راه قتال، هذا راه ماشي طبيعي هذا البنادم هذا. واش غتجي تشفي الغليل ديالك في خوك بحالك بحالو؟ الا كنتي مريض ولا عندك شي مشكل ولا عايش معصب ولا ما عرفت مالك، ما تشفيش الغليل في هاد خوك، تستغل الفرصة في خوك ضعيف بحالك بحالو. اشنو دار لك هاد خوك هذايا؟ مجرم، هز شي عصابة غير كيهدك، هز عليك شي سيف، كنت صاب دابا شي واحد هز عليك شي سيف ولا شي زرواطه ما تقدرش تواجهه، بلا شفاقه بلا رحمه. دابا انت انسان طبيعي، دابا انت انسان كنشوفوا الرحمة كاينه غير في الحيوانات، كنشوفوا الكلاب والحيوانات والبهايم يعني كيرحموا وفيهم الرحمة. حنا ولينا وصلنا للانسان بحالك بحالو، كتسنى منه هو اللي غادي يحميك، الساعة هو اللي كيقتلك وكيهز الحجر عباد الله وكينزل عليه بدون شفقة بدون رحمه. ولو كون ما عندكش بوك ضمير، حسبي الله ونعم الوكيل. هادو راه خاصهم اعاده النظر فيهم، هادو راه ماشي مغاربة، هادو راه مجرمين عايشين معنا. واش هذا امن؟ هذا راه غير لابس كسوه ديال الامن، ها العيب ديالو بان، ها هو استغل الفرصة ولقى هذاك بوحدو، وشوف كيفاش كينتقم منه، شوف كيفاش كينزل عليه بالحجر بدون شفقة بدون رحمه. بصحتكم بصحتكم، تكارفسوا علينا، تكارفسوا علينا وتكرفسوا على ولاد الشعب. ما قدكمش دوك 50 ولا 56 واحد اللي مشى كلها الحوت اللي ماتوا. كتشوفوا المسؤولين عايشين العالم ديالهم ديال الانتخابات، وكتشوفوا المسؤولين البارح دايرين السهرات وناشطين بحال حتى شي حاجة ما واقع، بحال حتى شي حاجة ما كاينه. ناس دايرة السهرات وكيشطحوا وكيرونوا، ما كاينش كرام المشكل. ولكن حتى هذوك اللي كيتفرجوا فيهم حتى هما خونه، حتى هذوك ولاد الحرام بهذا المفهوم هذا، حتى هذوك اللي ملمين وماشيين كيخسروا فلوسهم وكيضربوا في الشراب وكيتفرجوا في ولاد الحرام وخوتهم في البحر كيموتوا، وهما كيتفرجوا في الشيخات وكيتفرجوا في العاهرات ويتفرجوا في السكيريه ويتفرجوا في رضا الطالياني كيضرب عليهم في الخمر ويضرب عليهم في الويسكي. حتى هذوك خونه، حتى هذوك ولاد الكلاب، حتى هذوك ما يسواو ما يصلحوا. partage الاخوان هذا ال live وعبروا على الراي ديالكم، كل واحد يكتب شي message اشنو بغيتو لدوك المجرمين اللي كيضربوا في ذاك المغربي مسكين اللي حركوا القلوب. يعني المغاربة تحركوا كانه زلزال. خيل هذا المشهد داز في العالم، يعني قنوات اخبارية دوزوا هذا المشهد، مشهد مرعب، مشهد محزن، مشهد مزلزل، يعني ما قايش شي كلمة اللي غتجي مع هذا المشهد. هذا المشهد كنا كنشوفوا هذاك البورما وكنا كنشوفوا هذوك القتال المجرمين، ها حنا بقينا حيين حتى شناه. واحد بحالك بحالو، وها هو كيقتل في خوه بدون شفقة بدون رحمة. والله حتى غتنال الجزاء ديالك في هذه الدنيا قبل الآخرة. أما داكشي اللي كيتسناك عند الله سبحانه وتعالى هذاك plan خور وحساب خر. هيهات ما هيهات. أقسم لك بالله الله ما غادي يرحمك، أقسم لك بالله الله ما غادي يشفع فيك ولا يشفق فيك، حيت انت ما رحمتيش العبد ديالو، حيت ما شفقتيش، حيت ما تحركش قلبك بدون رحمة كتنزل عليه بالحجر هكاك، هز حجرة فيها قنطار وكتخبط هكاك. اش دار لك؟ اش دار لك هذاك السيد؟ غادي حار خليه اللهم البحر. اش دار لك؟ ومشاو عند اليهود، مشاو عند النصارى، وما داروش لهم هادشي اللي درتوه لهم نتوما، خوتكم بحالكم بحالهم، وتما راكم ولاد الشعب زعما. العكس، خصكم تحميو دوك الناس، بالعكس خصكم تكونوا معاهم وتكونوا في الصف ديالهم. يعني كون ما تصابش يعني هاد الهواتف الذكية، كون ما تصابوش ولاد الشعب صوروا هذا المشهد، كون راكم تقتلوه تما وتدفنوه وتخليوه، ما كاينش غرام ديال المشكل. ولكن الروح عند الله عزيزه. كون قتلتي هذاك الروح زعما درتي شي انجاز، زعما درتي شي حاجة واعرة، ياك زعما شي حاجة درتيها واعرة. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، الله ينتقم منك. الشيء ما غنقول. اخوان، partage هاد ال live وعبروا على الراي ديالكم، اشنو بغيتوا لدوك المجرمين؟ هذوك المجرمين راه خاصهم نشوفهم معتقلين. هذا message للحموشي. حنا ما بغيناش بحال هاد الامن يكون وسط منا، ما بغيناش بحال هاد القتاله. هادو راه ما غاديش يحميو الشعب، هادو راه غادي يقتلوا الشعب، هادو راه غداره، هادو راه سراقيط، هادو راه ملقطين، هادو راه ما عندهمش الاصل اللي كيديروا هاد الحالة ديال اللي هازين الحجر. واش دابا انا بعدا غنشوف هاد الامن ونمشي عنده نقول لي حميني يا الامن، اللهم البحر، ولا مشي عند امن مغربي؟ بالعكس، مشي عند شي امن نصراني ولا شي يهودي ولا شي حاجة ويقدر يحميني. اما كتشوفوا هذا راه شوف واش كيدير لخوها عباد الله، وكيستغيث به وكيهضر معاه بالدارجة المغربية وما رحموش وما عقلش عليه. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. هذه هي الخدمة اللي خدمتهم، هذا هو العلاج اللي عالجتهم، ياك؟ هاد الشعب زعما غادي زعما يا هارب وغادي هارب من الوطن، زعما كاينه شي حاجة ما حلى من العسل، زعما خلى على العسل وغادي لبلاصه القطران. راه بنادم ضاقت به، لا عمل لا قرايه، كتمشي للمستشفى كتوحل مع دوك les sécurités. ما خل اش غادي يبقى يدير في هاد البلاد؟ اللهم البحر. كنشوفوا ناس غاديين بولادهم، غاديين مهاجرين. ولكن انا عارف هادشي هذا راه اعداء هما اللي دايرين هادشي هذا. انا عارف الاعداء ديال هذا الوطن، انا عارف الاعداء هما اللي دايرين هادشي، هما اللي متخطين هادشي، حيت جاو حتى الخطاب ديال الملك، حيت صابوا الحيط القصير واستغلوا الفرصة ديال الضعفاء ديال ولاد الشعب مساكن، حيت مضرورين déjà مضرورين، واستغلوا هاد الفرصة هذا وهربوهم وغاديين كيقول لهم يلا تحرقوا، يلا اسبانيا راه فاتحة الحدود. وهذا message جلالة الملك. يا جلالة الملك، حن بشعبك يا جلالة الملك. حنا بغينا ناس أكفاء، حنا بغينا ناس اللي يحميونا ماشي اللي يقتلونا. راه نهار كان محمد الخامس الله يرحمه ملي كان منفي، شكون اللي ردوا لهاد البلاد؟ شكون اللي دافع عليه؟ شكون اللي خرج حفيان عريان؟ شكون اللي خرج؟ شكون اللي خرج؟ واش خرجوا دوك اللاباس عليهم؟ واش خرجوا دوك الاغنياء؟ واش خرجوا دوك المستثمرين؟ واش خرجوا دوك صحاب الشركات؟ راه خرج غير الشعب عريان حفيان، هو اللي كينادي، هو اللي كينادي بالرجوع ديال محمد الخامس الله يرحمه. راه هو اللي كان كيحرر هاد البلاد. راه لا ما كانش الشعب ما غاداش تكون الدوله. هذا message جلالة الملك. يعطي الهم الواحد ديالك وهو الشعب. ديرونا ناس اكفاء. بغينا الصحه، بغينا التعليم، بغينا الشغل، بغينا الشباب ديالنا ما بغيناش يمشي هاجر، لا بغينا يبقى في الوطن ديالو. حنا بغينا الشباب ديال يخدم حدانا هنا، حنا بغينا العمل هنا، حنا بغينا داك الشباب ديالنا ملي ينتج يعني يوصل خاصو يعطي لبلادو، خاصو يستثمر في بلادو، خاصو يخدم بلادو، ماشي تا يكبر ويوصل يعني ويمشي لدول اخرين يعني هما اللي يستافدوا منه. حنا بغينا الشعب، بغينا وليدات ديالنا، بغينا هنا يخدموا هنا، بغينا هنا يكونوا حدانا هنايا. وهذا message، هذا message لذاك القايد، message لدوك المخازنيه، داك عون السلطة اللي كتجيو تكرفسوا على دوك الخضاره، ولا كتكرفسوا على شي درويش كيبيع وشري، ولا شي واحد داير شي كونينيكس وكتجيو تكرفسوا عليه وتحيدوا ليه رزقه. راه العكس، ملي تشوف شي درويش ولا شي بسيط كيبيع وشري، العكس، انت حمسو، انت شجعو، قول لي مزيان وليدي، مزيان كتبيع الحلال. احسن تشوف ولاد الشعب كيبيعوا ويشريو وانت توقف معاهم وشجعهم، واخا حاط شي بلاصة ما بغى. ما بغيتوش يحط فيها، انتم ساعدوه، تعاملوا معاه بلطف، قول له انت ولدي سير حط هنا. هذا message لذاك القايد، هذا message لدوك اللي كيجيو يحاربوا دوك البياع والشرايه، كيحاربوا ولاد الشعب. واحد كان اللي مسلف 40,000، كان اللي مسلف 10,000 ريال، وكتجي تحيدوها ليه وديو لي كروسه الفوريان. فين صيفطتي؟ راه صيفطتي للاجرام. فين غادي يمشي هذا السيد هذا؟ وهما غاديين كيحرقوا، حتى ما صيفطوا لهم المجرمين، يعني لابسين كسوه، مدرقين بالكسوه ديال جلاله الملك، يعني كيقتلوا الشعب، كيقتلوا الشعب العزيز اللي عزيز على الملك. هانتم كتشوفوا فين بغيت يمشي. العكس يا سعادة القايد، يا قايد، يا انا ملي تشوفوا شي بحال هكا شي واحد، العكس شجعوه وحمسوه، قولوا له يا ولدي مزيان تبيع وشري، ما احسن شوفوا الشعب بحال هكا كيبيع وشري ولا تشوفوا كيكريسي ولا كيدير شي حاجة خايبه. هذاك خونا راه حرك القلوب ديال المغاربه، وخليك ديك 56 واحد اللي ماتت مشات هكا هباء منثورا وما كاينش اللي هضر عليها. اكثر من ذلك البارح دايرين السهرات، ناس ناشطين، خنوش كينشط، بن كيران كيشطح، كيروجوا في الانتخابات ديالهم. وهذا message للمغاربة الاحرار. شتي ملي يجي عندك شي مرشح هذا العام ويبدا يتاوى معاك وتقبل منه، انا نجيك من الاخر اخويا، راه بهيمة احسن منك، راه حمار احسن منك، راه حمار كيدير 40,000. ملي يجيك ذاك المرشح وبدا يشري فيك ب 4000 ولا 100 درهم، اقسم لك بالله لا حمار احسن منك، اقسم لك بالله لا حولي احسن منك، اقسم لك بالله لا بهيمة احسن منك. ترجلوا معانا شوية. هذا message للمغاربة الاحرار، ما تنتخبوا حتى على شي قمقوم، راه غير المصلحة ديالهم، راه ما كيشوفوش المصلحة ديالك يا خويا المغربي، يا خويا المغربي الحر، اقسم لك بالله ما كيشوفوش المصلحة ديالك. والدليل والبرهان راه ملي كينجح راه ما كيقولش حنا نجحنا، راه ما كيهضرش باسم الشعب، راه كيقول انا نجحت، حيت راه هو اللي نجح في ديك المهمة ديالو، حيت راه هو اللي نجح على ظهر ولاد الشعب، حيت هو اللي نجح على دوك اللي شارين ب 4100 درهم، حيت هو اللي غادي يدير الكات كات، حيت هو اللي غادي يدير الفيلا، حيت هو اللي غادي يدير وغادي يدير، راه ما غاديش يدير لك انت. اخويا المغربي الحر، ما تنتخب حتى على شي قمقوم، ما يجي عندك للدار دور فيه، اقلب عليه الوجه كما كيقلب عليك الوجه. هذا message المغاربة الاحرار. انا راه ما عمرني انتخبت على شي واحد، وكيجيو عندي للدار كندور فيهم كنقلب معاهم الوجه. راه ملي كتمشي عنده غير كينجح، راه كينجح هو، راه ما كينجحش داك الشعب. راك انت اللي صوتي عليه، راك ماشي انت هو الناجح، راك انت من الخاسرين، راك انت هو الخاسر، راه هو اللي ناجح، راه هو اللي كيضرب على ظهرك الصرف. عيقوا فيقوا، عيقوا فيقوا اخويا، الله يرضي عليكم. هذا message للمغاربة الاحرار بدون استثناء، نساء ورجال. جا عندكم مرشحين قلبوا عليهم الوجه، ما تنتخبوا حتى على شي قمقوم، راه هما اللي كيستافدوا، راه ما كتستافد حتى شي حاجة اخويا المغربي الحر. انا اللهم اني قد بلغت.